Bonjour chers élèves, donc la dernière partie donc, dans le programme de SVT, quel que soit un PC ou là donc une série SVT, SVT, donc la partie de la géologie. Donc l'unité, le titre de l'unité, le phénomène géologique accompagne la formation des chaînes de montagnes et leur relation avec la tectonique des plaques. Donc vous savez que donc, la géologie, c'est une science qui s'intéresse d'étudier les différents phénomènes géologiques internes ou externes sur la Terre. Alors, اش كنقصد؟ هو مجموعة دونك علم يهتم بدراسة مجموعة الظواهر يعني الجيولوجية اللي كتوقع في باطن الأرض أو على سطح الكرة الأرضية. Alors ملي كنسمعوا الفينومين جيولوجيك اوتوماتيكمون الفينومين جيولوجيك اللي كتحت بالكم دونك هنا كنهضروا على لا جيوديناميك انترن يعني على الظواهر الجيولوجية الباطنية. ذاك العام في السيزيام اني كنتو قريتو الظواهر الجيولوجيه الخارجيه ديال لا جيوديناميك اكسترن. هذا العام ان شاء الله يعني غنركزوا بزاف على الفينومين جيولوجيك انترن اللي هي لا جيوديناميك انترن. الوغ يعني دي زيكزامبل لي بلي يعني سامبل باش تفهموا شنو كنقصدوا بالفينومين جيولوجيك انترن. كنقصدوا بهم يعني ملي كتسمعوا دي فولكان دي سيزون هما براكين وزلازل. هاد البراكين والزلازل اكيد كيحدثوا في باطن الارض يعني à l'intérieur du globe. الوغ هاد الفينومين جيولوجيك عندهم علاقه باش دونك لا فورماسيون دي شين دو مونطاني. ملي كنهضروا على الشين دو مونطاني اوتوماتيكمون كنهضروا على السلاسل الجبليه. كنهضروا على الجبال باغ اكزومبل الجبال اللي كاينين في المغرب يعني في الاطلس. اكزيست دي شين دو مونطاني دو هيمالايا انديز هادو غنعطيكم دي زيماج باش نوضحهم لكم باش تشوفوا مزيان كيفاش دايرين هاد لي شين دو مونطاني. الوغ كو هاد الفينومين جيولوجيك وهاد لي شين دو مونطاني عندهم واحد العلاقه باش لا تكتونيك دي بلاك اللي هي تكتونيات الصفائح. الوغ ان شاء الله في هاد اليونيتي غنشوفوا يعني 3 شابيتر برينسيبال. بروميير شابيتر دونك لي شين دو مونطاني ريسون et leur relation avec la tectonique des plaques. اكيد غنهضروا حتى في هاد الشابيتر على دونك سيغتان ديفورماسيون تكتونيك اللي هما دي بلي اي دي فاي. ملي كنقول ديفورماسيون تكتونيك هما التشوهات التكتونيه اللي هما طيات وفوارق. لا دوزيام شابيتر دونك لا ميتامورفيزم et sa relation avec la tectonique des plaques. Alors كنهضروا هنا الميتامورفيزم اللي هو التحول، هو واحد الظاهره كتحدث على الصخور عمليه التحول والعلاقه ديالها بتكتونيات الصفائح. Troisième partie, la granitisation et sa relation avec le métamorphisme اللي هو الجرانيتيه وعلاقتها بالتحول. Alors donc كنسمعوا une plaque tectonique ولا plaque lithosphérique. شنو هي plaque lithosphérique؟ plaque lithosphérique comme définition il y a un morceau, donc morceau de roche solide ou rigide meuble, donc en mouvement. اش كنقصد؟ هي واحد الطبقه صخريه صلبه دونك في حركه يعني ما مستقراش يعني موبل. صافي درت شنو؟ الا لاحظنا هنايا باش نجي نشرح لكم اكثر، لاحظنا هنا لا كارت جيولوجيك مونديال. اشنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا ان باغ اكزومبل خديت الكونتينون دافريك الكونتينون d'Amérique du Sud. كنلاحظوا بان هاد الكونتينون هادي سون ليميتي بار دي ليميتير اللي بالروج. شوفوا لاحظوا معايا هاد الخطوط هادو اللي بالاحمر اللون الاحمر. هذه ليميت اللي بالروج هما اللي كيحددوا لنا ليميت دي بلاك. شنو كنقولوا؟ عندنا هنايا كنلاحظوا هنا البلاك هنا دونك الكونتينون دافريك وكاين مع واحد البارتي في لوسيون اللي هو واحد البارتي من البحر. دونك شنو كتجمع طبقات صخريه يعني شحال ديال القاره وديال هذا البحر. ولكن هاد البلاصه هذه كامله يعني ليميتي بار واحد لي ليميت. هاد لي ليميت دونك هما كيحددوا لنا لا بلاك دافريك. الا مشينا باغ اكزومبل هنا لا بلاك دامريك كوم فو ايسي دونك عندنا هنا الكونتينون دامريك وعندنا هنايا هاد لا ليميت هذا هو من هنايا فوالا. دونك هذا هو لا ليميت ديال لا بلاك دامريك دو سود. حدا هنايا شنو كنلقاو انسي كو يعني عندنا واحد لا بلاك سميتها لا بلاك دو نازكا حتى هي عندها واحد ليميت ها هو من هنايا فوالا. كاين بليزيور دونك بلاك او نيفو دو موند. كاين بلاك اذا لاحظنا هنايا عندنا بلاك اونديو استراليان، كاين هنايا بلاك دو عربي سعودي et plusieurs plaques Nazca, Cocos et ainsi de suite. Alors, هاد les plaques قلت لكم sont donc en mouvement. ça veut dire en mouvement يعني في حركه. يعني هاد لي ليميت هذا بين هاد لي بلاك اللي لاحظنا هاد لي ليميت بين لا بلاك توجور كناخذ ليكزامبل يعني بلو سامبل بلاك دافريك بلاك دامريك. كنلاحظ واحد الليميت هنايا هو هاد ليميت بيناتهم جوج. هاد لي ليميت هذا se caractérise par la présence d'activités géologiques très importantes. دونك شنو كنقصد هنايا؟ يعني كاينه واحد الحركيه جيولوجيه دونك واحد لا ديناميك جيولوجيك يعني
كتكون طالعه بزاف صافي شنو لا بريزونس دو دي فولكان اي دي سيزم. يعني في هاد لي ليميت هنا بالضبط كنلقاو يعني براكين وزلازل بوفره ماشي غير هنا ولكن كاع فيما كنشوفوا لي ليميت اونتر لي بلاك هنايا كيسو كاركتيريز باغ لا بريزونس دي فولكان اي دي سيزم. الوغ غير هو دونك هاد لي ليميت اونتر لي بلاك مع بعضياتهم كنلقاو يسو كاركتيريز باغ لا بريزونس داش هنايا باغ سبيخيت هاد البلاك مع البلاك كنلقاو هنا بيناتهم كنلقاو واحد لا ستركتور جيولوجيك كتسمى دورسال، يعني اللي هي باللغه العربيه الذروه المحيطيه الدورسال اوسيانيك. غادي نشوفوها شنو هي شنو كتعني يعني في الدرس ان شاء الله في اللي ابخي. وبالنسبه لهاد البلايص اخرين شنو كنلقاو يسو كاركتيريز باغ لا بريزونس ديال واحد ستركتور اخرى شنو كتسمى الفوسيل. الا خدينا مثلا الفوس اوسيانيك، الا خدينا باغ اكزومبل هاد البلاك داميريك مع البلاك دو نازكا، هنا كنلاحظوا كاين واحد الفوس كيتسمى فوس اوسيانيك اللي هي حفره محيطيه اللي ممكن يوصل العمق ديالها حتى 8 كيلومتر، يعني ديال العمق. الوغ دو بروفوندور. الوغ هاد لي ليميت اونتر لي بلاك توجور يسو كاركتيريز، يعني سوا كيكونوا هاد البلاك في حركه، اما الحركه كتكون اون كونفيرجونس يعني في تعارض. الا خدينا البلاك دو لامريك مع البلاك دو نازكا انهما السهم كيجي هنايا والسهم الاخر جاي هنايا، سابوتي في تقارب. باغ كونطخ الا خدينا هاد لا بلاك دافريك مع لا بلاك داميريك هنايا كيبان لك واحد السهم غادي بحال هكا وواحد السهم غادي بحال هكا. دونك هاد نقدروا ندير لا موبيليتي ولا هاد الموفمون ديال هاد البلاك يعني في تباعد، انهم كيتباعدوا مع بعضياتهم. دونك هادو كنلقاهم كيتباعدوا، وفي الجهه الاخرى كنلقاو بان هاد البلاك هادي مع هادي كيتقاربوا. الوغ غادي ندوز ان شاء الله باش نعطيكم دي زيكزامبل على يعني دو مونطاني شين دو مونطاني لي بلو كوني دو موند، يعني المعروفه في العالم. ليكزامبل دو هيمالايا، ولا كنحضروا الهيمالايا دونك سو سون دي شين دو مونطاني اللي كيتواجدوا يعني حدا الهند في الكوتي يعني ديال الهند. الوغ يعني راكم كتعرفوا دونك لو سومي لي بلو دونك إليفي او نيفو دو موند اللي هي دونك قمه ايفيرست، لو سومي ايفيرست. الوغ عندنا اوسي دونك لو مونطاني الالبس. شنو هما الالبس؟ يعني هاد الجبال كيسو كاركتيريز يعني كاينين يعني حتى هما كيسو كاركتيريز يعني بدي سومي لي بلو إليفي كنلقاو في لا فرنسا. عندنا دونك اوسي لو مونطاني اونديس. شنو هما الانديز؟ حتى هما كاينين جبال كيتسموا جبال الانديز اللي كنلقاوهم في الكونتي ديال البيرو والشيلي، دونك الارجنتين يعني في هذاك الكونتي ديال الجنب ديال الشيلي و دونك اي البيرو اي الارجنتين. الوغ ابخي دونك غادي نديرو واحد بوتيت رابيل سير دونك لا ستركتور انتيرن دو لا تير، يعني التركيبه ديال الارض كيفاش كتكون. الوغ نوز افون دونك الكروت تيرستر. شنو كنقصد بالكروت تيرستر؟ اللي هو القشره القاريه. دونك هذه القشره الارضيه. دونك الكروت تيرستر هو القشره الارضيه. دونك الكروت تيرستر ممكن تكون مناش كتكون كروت اوسيانيك وكروت كونتينونتال. فوالا كنلاحظوا هنا ان كاينه قشره محيطيه للبرزنت هاي فوالا، وهنايا قشره قاريه. غير هو الفرق بين هذا وهذا شنو باش كتميز هذا باش كتميز هذا لا دونسيتي بلو إليفي، يعني كنلقاو بان الصخور دونك لو روش كي اكزيست او نيفو دو كروت اوسيانيك بلو لور كو لو روش اللي كاينين في لي كونتينون. الا داكشي علاش كنلقاو كثافه يعني ديال الصخور البحريه يعني كتكون طالعه بزاف حيت ثقيله. الوغ بارابور ا كروت كونتينونتال ainsi que l'épaisseur. شنو كنلاحظوا هنا في l'épaisseur هنايا في الكروت كونتينونتال اللي هاد كنهضر توجور على هاد البارتي دو بلو فيولي، يعني كنلقاوها يعني l'épaisseur بزاف. ولكن الا مشينا لقارنا القشره المحيطه بالكروت اوسيانيك كنلقاو l'épaisseur صغير. دونك علاش كاينين هنايا ainsi que يعني في لا ستركتور كاينين دي روش هنايا فورم دي بازالتي انفيوريتي ainsi de suite غادي تشوفهم ان شاء الله على سويت. هنا سو كاركتيريز بار بريزونس دي روش تيب غرانيت اي دونك d'autres roches de continent. Donc, من تحت من زاد donc vers la bas شنو كنلقاو donc le manteau. Voilà le manteau اللي هو الرداء. donc le manteau est divisé en deux. le manteau supérieur من هنا حتى هنا ومن هنا حتى هنا هذا هو المونطو انفيريور، يعني رداء علوي ثم رداء سفلي. إلا مشينا لتحت vers la bas شنو كنلقاو donc النوايو حتى هي divisé en deux. donc نوايو externe ونوايو interne. كاينين d'autres structures يعني هنايا يعني plus ou moins différents. شنو هما؟ كنلقاو واحد لا ديسكونتينيتي ديال الموفمون. شنو هو الموفمون؟ هذا الديسكونتيني واحد الكوش هي كوش دونك كوش نقدروا ندي
en fusion. Ça veut dire شنو؟ يعني هي عبارة عن صخور دونك منصهرة، عبارة عن صهارة. دونك هي كتفرق لنا هاد لا discontinuité de mouvement il se divise ou il se sépare donc entre la croûte يعني terrestre مع le manteau. يعني كيفرق لنا بين القشرة الأرضية مع الرداء. نمشيو لتحت نلقاو لا discontinuité de Gutenberg هي واحد لا discontinuité بحال تقريبا بحال المو دونك هو كتفرق لنا بين بين المونطو مع النوايو. Alors, نمشي لتحت نلقاو لا discontinuité de l'humain donc هذا discontinuité de l'humain il se divise donc il sépare le noyau externe مع النوايو interne. غادي نضيفكم يعني بالنسبه لهاد لا structure ainsi que la structure interne نزيدكم يعني هنا واحد النوسيون سي تري امبورطون غتبقاو تسمعوا يعني في الشابيتر ان شاء الله كامل. دونك شنو هو ليتوسفير؟ شنو كنقصدوا بلا ليتوسفير؟ لا ليتوسفير دونك هو واحد لابارتي من المونطو سوبيريور ها هي اللي كتبان لكم بالصفر زائد كروت دونك سوا اوسيانيك سوا كونتينونتال. دونك الا خدينا هذا من هنا شنو فيه البارتي سوبيريور ديال المونطو زائد كروت اوسيانيك ها البرزه. دونك هذا كيتسمى ليتوسفير اوسيانيك. الا مشينا من هنا فوالا هذا اللي بالفيو لو كروت كونتينونتال بلس هذا اللي من هنايا بالصفر لا بارتي سوبيريور دو المونطو سوبيريور كتسمى دونك لا ليتوسفير كونتينونتال. الوغ لا ليتوسفير اون جينيرال ممكن يكون ليتوسفير كونتينونتال ممكن يكون ليتوسفير دونك اوسيانيك. الوغ فوالا دونك هادو هما لي نوسيون اللي خصكم يعني كون رابيل سور لا تكتونيك دو بلاك اي دونك انسي كو لا ستركتور دو لا تير يعني une généralisation sur donc la géologie. Donc la prochaine vidéo Inch'Allah je veux parler sur donc, la première partie donc, de notre cours, c'est la des chaînes de montagne et leur relation avec la tectonique de plaques. Et merci.